وصفة النهاردة بقى من الوصفات التاريخية أو الوصفات اللي فيها يعني لمسة تراثية كده اللي احنا تعودنا ناكلها في طفولتنا. النهاردة هنعمل كيكة الرواني أو كيكة إريفاني، كيكة كده مسقية بالشربات ليها ذكريات معانا كلنا في الطفولة، يعني متعودين احنا كنا ناكلها زمان من جداتنا وأجدادنا أو من أمهاتنا. أنا عن نفسي بسميها كيكة الأجداد. النهاردة بقى هعملها معاكم بأنجح مقادير وأظبط مقادير على الإطلاق. بس قبل ما نبتدي الفيديو، لو أول مرة تشوفوني أنا اسمي نادية، ما تنسوش تشتركوا في القناة ولايك وشير لو عجبكم الفيديو. نبتدي اول حاجه بقى بالشربات بتاعنا عشان المفروض يبقى دافي، فاحنا هنعمله الاول. هنحتاج 3 كوبايات من السكر و3 كوبايات من الميه. الشربات بتاعها بيكون خفيف، عايزين تقللوا السكر عن كده قللوا، ولكن ما تقللوش السوائل، يعني خلوا 3 كوبايات من الميه، قللوا السكر ممكن لكوبايتين ونص مثلا او كوبايتين لو انتوا حابين. هنحطهم على النار، واول ما يبتدوا يغلوا هنقلبهم ونعصر عليهم عصير نص ليمونه، وبعد كده نديهم تقليبه تانية ونسيبهم يغلوا بس دقيقتين كده وخلاص. بس ما تقلبوهمش لما يبتدوا يغلوا. هنسيبها بقى تهدى شويه ونجهز الكيكه بتاعتنا. الكيكه مش هتاخد 10 دقايق. الكيكه بتاعتنا ديت فيها سميد اللي هو دي السيمولينا اللي هو دي البسبوسه عشان تبقوا عارفين. هنحتاج 3 بيضات، نحط مع البيض شويه فانيليا كده، كوبايه من السكر، نقلب السكر والبيض مع بعض لحد لما لونهم يفتح شويه. كوبايه من الزبادي، نص كوبايه من الزيت، كوبايه من السميد اللي هو دقيق السيمولينا او دقيق البسبوسه، نص كوبايه من جوز الهند. اللي ما بيحبش جوز الهند ممكن يحط بشر برتقان، يعني تبقى رواني بالبرتقان، في منها نكهات برتقان تبقى حلوه قوي، او ليمون. كوبايه من الدقيق، معلقتين صغيرين من البيكنج باودر، ونص معلقه صغيره من الملح، ونقلب. الكيكه دي بيبقى قوامها تقيل شويه لان احنا هنسقيها بالشربات، فهي مش من المفروض يبقى فيها سوائل كتير، هي يا دوبك البيض وكوبايه الزبادي بتاعتنا والزيت. ده قوامها يكون بصوا تقيل شويه عن الكيكه. في صينيه مقاس 22 هنديها دهنه زيت ونحط فيها الخليط بتاعنا. بصوا تحسوا ان هو شبه خليط البسبوسه كده شويه. هي كيكه البسبوسه، في ناس بيسموها كيكه البسبوسه علشان هي بسبوسه على كيكه الاتنين مع بعض. نوزع كده نديلها خبطتين، هندخلها فرن سخن متسخن من قبل كده في نص الفرن على الشبكه على درجه حراره 180 لمده 10 دقايق بالظبط. وبعد 10 دقايق بنقلل الحراره ل 150 ونسيبها لحد لما تاخد لون من فوق وتحمر. تقريبا هتاخد نص ساعة كمان بعد ما نقلل الحرارة، وهي سخنة كده على طول، ما تدهاش فرصة. اسقوها بالشربات، شربات دافي والكيكة سخنة. بصوا بسقيها شوية واحدة واحدة عشان اشوفها بس هتشرب ولا لأ. بصوا هي بتشرب، تبقى عطشانة طبعا. وابتدي اسقي هتاخد ال3 كوبايات السوائل اللي احنا حاطينهم كلهم. زي ما قلت عايزين تقللوا السكر، قللوا السكر بس تقللوش السوائل قوي، يعني ممكن تسقي لحد مثلا كوبايتين سكر على كوبايتين ميه، بس مش اقل من كده اكيد يعني. طبعا المفروض استنى عليها لما تبرد واقطعها، بس كالعاده هي اصلا كمان من الكيكات اللي تتاكل دافيه فظيعه فظيعه، بتبقى حلوه قوي زي البسبوسه كده، لما ناكلها دافيه بتبقى حلوه جدا. وزينتها بجوز الهند من فوق كده، يعني زينوها زي ما انتوا عايزين. بصوا بقى رطبه وشاربه الشربات في نفس الوقت هشه، اهم حاجه. بصوا شكلها عامل ازاي، هشه من جوه، شاربه بقى شربات حلوه قوي، طعمها رهيب. انا بعشقها بصراحه. الكيكه دي بالنسبه لي عشق، انا ممكن اكل الصينيه دي كلها لوحدي على فكره بجد. كنا نحط معاها شويه كريمه كده، كريمه خفق يعني او حاجه من غير سكر عشان تعادل شويه السكر بتاع الشربات. بس الكيكه دي كيكه بتتسقي بالشربات هي كده، عشان كان في ناس كتير بتقول لك الشربات لا، هيبقى عاملوا كيكه عاديه. هي دي كيكه بسبوسه زي البسبوسه كده، بتبقى شاربه شربات وبس، بتبقى هشه بقى وبتبقى طعمها رهيب. دي بقى يعني زي كتاب ما بيقول. اتمنى ان الفيديو يكون عجبكم، ما تنسوش تجربوا الوصفه وتقولي رايكم فيها،
واشوفكم ان شاء الله المره الجايه فيديو جديد.